يميز هذا المصنع عن بقية المصانع في الحقيقة هو يستخدم تقنيات حديثة، يستخدم الروبوتات، هي روبوتات الجيل الخامس تنتج في ألمانيا بلد المنشأ. لذلك هذا المعمل يعتبر معمل ينتج مادة بكفاءة عالية وبتقنية حديثة. الروبوتات هي عملها كخلط مواد، إضافات كيميائية بنسب معينة ما تقبل الغلط، ترتيب صحيح للأشياء، ضمانها من 25 إلى 30 سنة. بسبب هاي الروبوتات ضمان المادة هي راح تكون من 25 إلى 30 سنة. الحمد لله والشكر المادة نزلت للسوق، الناس كلها وافقت عليها وعجبت بالجودة مالتها. طبعا بدينا شوي شوي ناخذ أماكن اللي هي كانت محتلتها المستورد، المادة المستوردة.